Salut à tous, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Je suis avec ma mère. السلام عليكم خوتي خواتاتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مبروك عواشركم، تدخل عليكم الصحه والسلامه ان شاء الله باش ما تمنيتو. اليوم جيناكم بالوصفه ديال الحلوه ديال التمر. اي واحد راه يديرها وكنا نفرحوا الوليدات في هذا العيد. ايوا هذه هي، وبسم الله على بركه الله. نبداو بالمقادير. عندنا بيضه وحده، عندنا 100 غرام ديال الزبده مذوبه، 100 غرام دوف، عندنا 500 غرام ديال الطحين، دو بور، عندنا 3 معالق نتاع السكر، سكر كلاصي، سكر غلاس، عندنا كاس ديال الماء الزهر، او بوفلور دورانجي، وقريصه ديال الملح، والخميره ديال الحلويات. غادي نديرو غير شويه واحد هكا لو شيميك. وي غير شويه، ما غرضناش بالخموريه ديالها. واه غير شويه. بسم الله على بركه الله. الفرين، وغنديرو الفرينه ديالنا هكا. نبداو بالملحه هي الاولى باش تبنن لنا الحلوه ديالنا. واللي بغى يدير العسل يدير، ما يديرش السكر ويدير العسل. سكر غلاس، نديرو كلشي نواشف دركو، حاجه اللي ناشفه شيميك هكا. صايي بسم الله. le beurre, et vous mélangez. هي العجينه ما غاديش ندلكوها، حنا غادي غير الغرض ديالنا غير تجمع لينا. ونجمعوا العجينه بماء زهر، واللي بغى ينص يدير النص ديال الماء عادي والنص ماء زهر يدير، ماشي مشكل. هو ماء زهر يدير فيها واحد اللذه زوينه، كل واحد والاختيار ديالو. ونجمعوا العجينه ونتلاقاو بكم. Tout le monde, voilà, j'ai mélangé. خوتي خواتاتي المشاهدين، ها هي العجينه ديالنا عجناها، تجمعت لينا، جات على هذا القوام هكا. واه جات بحال هكا، ما تكونش جاريه، تكون قاصحه شويه. وغادي نديروها في بلاستيك غذائي. ها هي هكا هكا، ونسدو عليها ونديروها ترتاح لينا في الثلاجه مده نص ساعه. Vous la mettez dans le frigo pendant 30 minutes. ورجعوا معكم Et on se retrouve après. العقده. Donc, tout le monde, voilà. Maintenant, on va faire les dates. خوتي خواتاتي، هاو العقده ديال التمر ديالنا انا فورناها، هي ارتبط هكا، راها عاد دافيه. فورتها على بكري وخليتها باش تبقى لنا دافيه هكا. هي دابا من تفورت ارتبط. دابا نديرو الزبده ديالنا هكا. Vous mettez le beurre, la cannelle, واحد نص معلقه بحال هكا، une demi-cuillère, une demi-cuillère à soupe. Et vous mélangez. نديرو شويه ديال ماء الزهر. Et vous mettez un peu de au goût fleur d'oranger. ها هي على هاد الشويه هذا ماشي، وغادي نشوفوا على حسب الخليط نتاعنا. نديرو هكا في يدنا ونمشيو. Vous mélangez. وهكا نخلطوها باش
يدخل هذيك القرفه وديك الزبده والزهر. فيسوها مزيان باش كامل تدخل هذيك القرفه. هي جاتنا بهذا القوام هذا. دابا ندوزو نكوروها ولي نتيها بول هكذا. هي راه فيها انواع واشكال، يعني بغيتو تكوروها هكا، بغيتو تحربلوها طويله وديروها على شكل رولو وتقطعوا. هي راه كيما درتو لها تجي زوينه الحلوه ديال التمر. ها هي حاولوا نديروهم قد قد ونتلاقاو ونكملوا الكميه ديالنا. Donc, tout le monde, voilà, on l'a mis 30 minutes au frigo et voilà les dates en rouge. خوتاتي هذا رجعنا لكم. هي العجينه ديالنا ارتاحت في الثلاجه بلاستيكه. Et l'autre vous le mettez dans le sac. التمر ديالنا هي واجده. ديرو رشيشه ديال الطحين، Un peu de farine. ونغلقو هكا العجينه ديالنا هي متماسكه. نغلقوها نمد ديالنا باش تورق لنا مزيان. هي راه ساهله وبسيطه. العجينه ديالكم تقدروا تحكموا فيها كيف ما بغيتوا باش ترتاح في الثلاجه، تكون مزيانه الخدمه. بحال هكا جينا على هاد السمك هذا. هي رقيقه هكا. نجيبو قطاعه ديالنا بحال هكا ولا نجيبو اللي كبر منها شويه يساعدنا. Voilà, comme ça. هكا بحال هكا. نوريكم الطريقه ديالها بحال هكا. Comme ça. نهزوها بحال هكا بحال هكا هكا. الجهه التحتانيه ديروا بحال شكل صغيره ونقطعوا هذا الزائد نتاعنا اللي زايد هنا هكا. نعاودو نخدمو به ماشي مشكل. هكا نديرو لها بحال هكا. Voilà. بحال هكا نجيبو الطابع ديالنا بحال هكا. جينا على هذا الشكل هذا. هذا ماشي اوبليجي. لا ça c'est pas obligatoire. جينا هكا يجينا النقيشه ديالها زوينه. عاودوا نزيدو وحده اخرى معاكم بحال هكا.
هكا. داك العجينه الزايده ديما نحيدوها باش ما تجيناش غليظه. هكا ونجيب الطابع ديالنا ونطبعوها تجينا على هذا الشكل هذا. نزيدو ندكو عليها ماشي مشكل وجينا هكا ونمشيو معاهم كاملين تنسالوهم ومن بعد نوريكم الشكل النهائي باش ندخلوها للفران ونتلاقاو بكم. Donc on se retrouve après. Donc re tout le monde, voilà, maintenant on a terminé, elle a terminé, voilà, elle a fait aussi comme ça, mais c'est les mêmes. خوتي المشاهدين، ها حنا كملنا الحليوه ديالنا، الاشكال ديالها ها هو. خرجنا هاد الكميه هذه وهذه شويه نوعنا بها. هاد العجينه بقات لينا وذوقناها شويه، وغادي دابا نديروهم في الفران في السخون على 180 درجه. Vous mettez à 180 degrés. وي وكما طيبوا نتلاقاو بكم. Donc on se retrouve après. نصوبوها نغسلوها من الفوق وداكشي. Donc tout le monde, voilà, ça a cuit. Donc maintenant on va mettre le miel. خوتي المشاهدين، ها هو جات الشكل ديالنا جا على هذا الشكل هذا. ها هي جات محمره ومن الفوق ما تحاولوش تحمروها بزاف. وغادي داك نديرو لها شويه العسل ما حدها سخونه هكا باش تعطينا داك اللمعان. واللي عنده الناباج يدير الناباج. انا غير شنو هي الناباج ديال هنايا ما نزعمش عليه. واو اللي بغى يزوق بدوك الحبيبات دوك الفانيت الفضيين الفوق. وشنو هي انا قلبت عليه هنايا صوتو ماشي مزيان، فيه حرام ماشي حلال. ايوا بغيت نخليها هكا طبيعيه. نديرو لها غير شويه العسل باش تبقى لنا تبريي ونكملو ونتلاقاو بكم. Donc on se retrouve après. خواتاتي مشاهدين، ها هي الحليوه ديالنا وجدات. ها هي خرجت على هذا الشكل هذا. ها هي هكا هي راها رطبه هشيشه رقيقه جات على هذا الشكل هذا. وخرجت لنا هذه الكميه هذه وهذه اللي كنا غير حربلناها هكا ونقشناها شويه بالنقاش. واه هي دايره رطبه هكا شيشه. ونتمنىكم خواتاتي تبارطاجيو مع الاصدقاء نتاعكم وما تنساوناش بلي لايك وابوني. ومازال نزيدو نعطيوكم شلا حاجات حليوات شهيوات مملحات اي حاجه. وما تنساوناش خوتي الله يجازيكم بخير بلي لايك وابوني الى فيديو جديد ان شاء الله.